العالمين. الصراحة التنازل اللي دار عثمان وفتيحة اللي دخل فيه الأخ يوسف الصلح ديال ولاد نعيمة البدوية، الصراحة خلا شي ناس بلا نعاس، والله إلا خلاهم بلا نعاس شاعلين. دار مسكين غير خير. ايوا واش غادي دير، الناس ما بقاتش تتبغي الصلح ولا تتبغي التنازل. هذيك راه مسكينة هي ولدها في الحبس، لو جا غير داك الصبي الناس خصها تدخل بالخيط بيض. راه يوسف إلا دار الخير غيتبعوه فيه، دار الانتقاد غيتبعوه فيه، دار الصلح غيتبعوه فيه. المهم منو ما راه فيه، لأن المحرك ديال اليوتيوب صراحة الله الموتور، هذا هو الواقع. يوسف الزروالي محرك المواقع الاجتماعية.